تعالوا نلبس مع بعض لانه زمان ما عملتش هيك فيديو. جاي عبالي البس هذا من زارا، هل رح اكويه؟ لا. وجاي عبالي البس معه شيال زهري، هون قميص زهري مخطط ابيض. اسمعوا I love it. اما البنطلون مش مكوي شيلي، يعني مبين انه مش مكوي ومجعلك، فبدي البس ال outfit انزل عند ستي تكوي لي اياه ورح اصوره وهو مش مكوي، بس انا رح اطلع من البيت وهو مكوي. رح البس في ايدي الساعة هاي هيك، هذول كنت جايبيتهم من Shein، جاي عبالي البسهم. Wow. حلبس عقد cute هيك وخواتم شوي. Okay في اجري رح البس هاي الحفايه من Tory Burch لانها كثير مريحه، وعشان يكون vibe بحر بدي البس هذا جزدان من جوتشي، جبته قش عشان يكون هيك vibe بحري البسه مع كل الاواعي. رش عطر، هذا عطري. قلنا نش نهتم للبنطلون المجعلك لاني رح اكويه، ف هيك بس ال outfit I love it، هيك زهري وصيفي nice. شايفين البنطلون من تحت بيجي واسع مغطي الحفاي. Love you.